اذا دابا غنمشيو للتمرين الثالث، النص ديال التمرين قدامكم. المهم عطاونا جي دو اكس هي هذه. السؤال الف، السؤال الاول الف، عطاونا نحسبوا اولا نبينوا ان المشتقه كتساوي جذر اكس ناقص 1 على اكس. اشنا هي اول حاجه خصني نديرها؟ غنبين ان جي قابله للاشتقاق. علاش؟ من مجال 0 بلس لانفيني. ياك نتوما تكتبوها ولكن انا غنقولها شفويا. لدينا جي قابله للاشتقاق لانها مجموع دالتين. علاش قلت مجموع دالتين؟ حيت الالين اصلا راه كتقبل الاشتقاق في هذا المجال، والجذر يقبل الاشتقاق في ذاك المجال اللي هو 0 بلس لانفيني مغلق، خاصه هذا المجال هذا. مزيان. عاد غنجي غندير لدينا لكل اكس من المجال 0 بلس لانفيني عندنا جي بريم دو اكس واللي كتساوي البريم ديال جوج جذر اكس ناقص جوج ناقص الالين دو اكس. كل حاجه راه عندك ديجا الخاصيات ديالها. بحال مثلا جذر اكس شحال كتساوي البريم ديالها؟ قاعده 1 على جوج جذر اكس، البريم ديال ناقص جوج زيرو، وهذه ناقص 1 على اكس. غتختزل ليا جوج مع جوج وغتبقى لك 1 على جذر اكس ناقص 1 على اكس. هنا باش نقدروا نلقاو هذا الكتاب اولا هذا التعبير هذا، هاد 1 على جذر اكس راه هي في الحقيقه جذر اكس على اكس، جذر اكس على اكس. غنحولها لجذر اكس على اكس بحال ضرب في المرافق. صافي عندهم نفس المقام. اذا فعلا راه كتساوي جذر اكس ناقص 1 على اكس. دابا غنمشيو للسؤال الموالي. بين ان الجي تزايديه على المجال 1 بلس لانفيني، على المجال 1 بلس لانفيني. هنا عندك بزاف ديال الطرق. بغيتي دير جدول الاشاره وتستنتج مزيان، بغيتي دير التأطير مزيان، بغيتي تقاد هذه هي الاولى ماشي مشكل، يعني غضرب في المرافق ديال البسط باش تبقى لك تما اكس ناقص 1 ودير ليها جدول الاشاره. حيت ملي كتكون عندك حدوديه من الدرجه الاولى كنقولوا اشاره ا على اليمين والعكس على اليسار. اما الا درتي مثلا جدول الاشاره ديال هذا البسط هذا ما نقدروش نقولوا اشاره ا على اليمين وعلى اليمين والعكس على اليسار. علاش؟ حيت هذه ماشي حدوديه من الدرجه الاولى، خصك دير المتراجحات. صافي حنا غنديروا التاطير ماشي مشكل. يلا السؤال بعد. لدينا حنا دابا كندوب على المجال 1 بلس لانفيني. لكل اكس كينتمي لذاك المجال 1 بلس لانفيني. شنو بحال غتحول هذه المتفاوته مثلا هذا المجال المتفاوته شنو كيعني؟ زعما راه اكس كبر او يساوي 1، اكس اكبر او يساوي 1. من بعد شنو غندير؟ المهم خصني ندير التاطير لهذا البسط، لهذا البسط. اما هذا المقام راه موجب، ما عندي ما ندير به، المقام راه موجب. بمعنى راه بحال لبستي الجذر للطرفين، يعني جذر واحد غيكون نيت صغر من جذر اكس. اذا في الاخير لكل اكس من 1 بلس لانفيني شنو غنجر هاد واحد هذا غنجرو لذاك الطرف. اذا غتكون عندك جذر اكس ناقص 1 كبر او يساوي 0. ولكن باش تبين اكثر علاش غتقول تزايديه، لدينا اشاره جي بريم دو اكس تتعلق باشاره البسط اللي فيه جذر اكس ناقص 1. زعما الا كان هذا موجب راه حتى المشتقه تكون موجبه، الا كان هذا سالب حتى المشتقه تكون سالبه، وحنا ديجا راه بين موجب في هذا المجال. اذا لكل اكس من 1 بلس لانفيني عندك ديك المشتقه كبار من صفر، اي ان جي تزايديه على المجال. اش من مجال بالضبط؟ 1 بلس لانفيني، حيت المشتقه موجبه فيها. كما قلت راه كاين اللي دار جدول الاشاره حتى هو راه مزيان. غتاخذ انت غير المجال 1 بلس لانفيني، ماشي الاخر، ماشي 0 1، حيت طلبوا منا غير 1 بلس لانفيني. يلا هادشي اللي كاين بالنسبه للسؤال الموالي من بعد ما نمسح السبوره. دابا غتركزوا معايا مزيان في هذا السؤال هذا اللي عطاونا فيه. نستنتجوا ان لكل اكس من 1 بلس انفيني غنستنتجوا بان الالين دو اكس محصوره بين 0 وجوج جذر جوج. وعطاونا هنا واحد الملاحظه، اوكي، جوج جذر جوج راه اكبر من جوج جذر جوج ناقص 2. اذا مادام انني كندوي على 1 بلس لانفيني غندير لدينا لكل اكس من داك المجال 1 بلس لانفيني شنو غيكون عندي عاوتاني؟ غيكون عندي اكس
اكبر او يساوي واحد. دابا شنو غندير؟ غندخل الداله جي في الطرفين، ولكن بعدا خصني نعرف الرتابه ديالها، راه ديجا حددناها. وبما ان جي تزايديه على المجال اللي كندويو عليه اللي هو واحد بلس لانفيني، اذا لكل اكس من واحد بلس لانفيني شنو غيطرا؟ كما قلت غندخلو الداله جي في الطرفين. شحال كتساوي الجي ديال واحد؟ الجي ديال واحد راه كتساوي زيرو، حيت جوج ناقص جوج هي زيرو، الالين ديال واحد هي زيرو، وبالتالي اولى ومنه زيرو صغر من جي دو اكس. من بعد شنو غندير عاوتاني؟ غنعوض جي دو اكس بداكشي اللي كتساويه، يعني شحال كتساوي جي دو اكس؟ كتساوي جوج جذر اكس ناقص جوج ناقص الالين دو اكس. هاد ناقص الالين دو اكس غنجرو لهاد الطرف وغتبدل الاشاره ديالو، يعني الالين دو اكس اصغر او يساوي جوج جذر اكس ناقص جوج. حنا ما بغيناش جوج جذر اكس ناقص جوج، لا، حنا بغينا جوج جذر اكس. داكشي علاش غنستعمل هذا المعطى هذا. غنقول ليه بما ان جوج جذر اكس كبر او يساوي جوج جذر اكس ناقص اثنان، اذا صافي. بحال الا جيت لهنا، حيت هادي راه كبر من هادي، يعني بحال الا جيت لهنا ودرت بحال هكا صافي. اذا جوج جذر اكس اكبر او يساوي شحال؟ الالين دو اكس لكل اكس بطبيعه الحال من واحد بلس لانفيني. هذه غنعتبرها رقم واحد، غنعتبروها رقم واحد، حيت بقات لي ديك الاخرى. شنو هي ديك الاخرى؟ خصني نبين دابا ان الالين دو اكس كبر من زيرو باش نقول راه الالين محصور بين صفر وجوج جذر جوج، حيت حنا بينا غير داك الطرف الاولاني. لدينا لكل اكس من واحد بلس لانفيني، عندك اسيدي هاد الالين دو اكس راه كبر او يساوي زيرو. منين جبناها؟ من جدول الاشاره ديال الالين اللي عندك في الدرس. اوكي، جدول الاشاره ديال الالين انا غنعاودو بالزربه، هو معروف يعني درتوه ديجا في الدرس مع الاستاذ ديالكم وديجا كنا شرحناه. المهم الالين دو اكس هنا زيرو حتى البلس لانفيني وكتنعدم في واحد، هذا كيتسمى جدول الاشاره، يعني من حقك ديرو مباشره. هنا كاينه زائد وهنا كاينه ناقص، اذا حنا كندويو على واحد بلس لانفيني. داكشي علاش قلت راه الالين دو اكس راه كبر من زيرو. صافي، هذه رقم جوج، رقم جوج من واحد واثنان. نستنتج ان فعلا داك الالين راه محصور بين زيرو وجوج جذر جوج او جذر اكس لكل اكس من واحد بلس لانفيني. يلا دابا غنمسح باش نمشيو للسؤال الموالي. دابا غنمشيو للسؤال دال، ردوا معايا البال مزيان. المهم غنبينوا هاد المتفاوته هادي، غنعتمدوا على السؤال اللي قبل. لدينا لكل اكس من واحد بلس لانفيني ان الالين دو اكس محصور بين جوج جذر اكس و زيرو. اذا هنا شنو غندير؟ مادام انه عطاونا اس 3 في الالين يعني مرفوع باس 3، غندخل اس 3 في الاطراف كاملين، يعني غنرفع الاس 3 في الاطراف كاملين، ما غيتبدل والو. اذا غتكون عندي الالين دو اكس اس 3 وهنا راه 0 اس 3 هي 0 وتما بطبيعه الحال راه غترفع باس 3. من بعد الالين دو اكس اس 3 0. هنا غنحسب، شوف معايا، جوج اس 3 شحال كتساوي؟ هي 8 غير الحساب. جذر اكس اس 3 شحال كيساوي؟ كيساوي اكس في جذر اكس. علاش بالضبط؟
حيت جذر اكس اس 3 هي جذر اكس اس 2 في جذر اكس، جذر اكس اس 2 في جذر اكس، وديك جذر اكس اس 2 كيمشي لجذر مع اس 2 كتبقى لك اكس. اذا غنكتب اكس في جذر اكس، راه غير قادين الحساب وصافي. من بعد غنقسم على اكس اس 2 مادام انني كندوي على المجال واحد بلس لانفيني، يعني داك اكس اصلا راه كيخالف زيرو وموجب، يعني ما غتبدلش المتفاوته، وبالتالي اولا اذا غنقسم هنا على اكس اس 2 حتى الاطراف غنقسمهم على اكس اس 2، اذا 0 على اكس اس 2 هي نيت 0. هنا عاوتاني غتقسم على اكس اس 2 وغيتختزل ليا اكس مع اكس. نجي لهنا عندنا سيدي شنو الالين دو اكس اس 3 على اكس اس 2. هنا اكيد غيبقى زيرو كما قلت تما. الا اختزلتي اكس الفوق و اكس في المقام غتبقى لك 8 جذر اكس على اكس. صافي. هاد جذر اكس على اكس شحال كتساوي؟ هذيك معروفه، كتساوي 1 على جذر اكس. جذر اكس على اكس هي 1 على جذر اكس، بمعنى راه الا درت بلاصتها 1 على جذر اكس غتكون مضروبه في 8، وبالتالي في الاخر غتعطينا الالين دو اكس اس 3 على اكس 8 على جذر اكس لكل اكس من 1 بلس لانفيني. اذا هذه هي الطريقه ديال الاجابه على هذا السؤال. دابا كيفاش غنستنتجوا هذه النهايه؟ بحال المتتاليات، ملي كنبغيو نحسبوا الليميت ديال الوسط شنو كندير؟ كنحسب الليميت ديال الاطراف وكتسمى ميثود جون داغم. صافي، راه كاينه بين المصادق تقارب. اذا الليميت ديال هذه راه هي نيت غتساوي الليميت ديال الطرف والليميت ديال الطرف. هذه راه اصلا كتساوي زيرو، ما فيهاش مشكل. ولكن دابا غنحسب هذه، نقول بما ان ليميت اكس يؤول الى زيرو ديال 8 على جذر اكس شحال كتساوي؟ كتساوي زيرو. علاش؟ حيت عدد على لانفيني كيساوي زيرو. فانه ليميت اكس تؤول الى بلس لانفيني الالين دو اكس اس 3 على اكس اس 2 حتى هي راه غتساوي زيرو. كما قلت راه ميثود جون داغم، يعني الليميت ديال الاطراف كتساوي الليميت ديال الوسط. اذا هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا السؤال. دابا غنمسح السبوره باش نمشيو للسؤال الموالي. اذا دابا غنمشيو للسؤال الثاني. بالنسبه للالف عطاونا نبينوا ان الداله جي كبيره اللي معرفه بهذا التعبير هي داله اصليه اللي الداله جي على صفر بلس لانفيني، ومن بعد نستنتجوا هذا التكامل. اذا هنا كما شرحت بزاف ديال المرات في لي لايف ولا في لي فيديو، شنو كندير؟ كنحسب المشتقه ديال هذه الداله هذه، ديال هذه الداله، وفي الاخر خصك تلقى واحد التعبير اللي هو هذا زعما جي صغيره، وديك الساعه راه كنقولوا راه جي هي داله اصليه للجي صغيره. ولكن قبل ما نحسب المشتقه خصك بعدا تبين ان هذه الداله كتقبل الاشتقاق على صفر بلس لانفيني. انا غنقولها شفويا باش ما تديش ليا البلاصه. هذيك الداله سيدي عباره عن ضرب دالتين قابلتين للاشتقاق على صفر بلس لانفيني. علاش؟ حيت هاد اكس حدوديه تقبل الاشتقاق على صفر بلس لانفيني، يعني على اخ كامله وبالخصوص هذا المجال. هذه عباره عن مجموع دالتين، هذه اصلا كتقبل الاشتقاق على هذا المجال، هذه على صفر بلس لانفيني وخاصه في هذا المجال، يعني مجموع دوال وضرب دوال قابله للاشتقاق على صفر بلس لانفيني. انت غتكتبها. دونك لدينا لكل اكس من صفر بلس لانفيني غنحسب كما قلت المشتقه اكس عامل لناقص 1 زائد 4 على 3 جذر اكس ناقص الالين دو اكس بريم. اشنو كيبان لي هنا؟ ضرب دالتين اف في او بريم فوا في بلس اف في بريم. اكس بريم ناقص 1 زائد 4 على 3 جذر اكس ناقص الالين دو اكس زائد اكس داك القوس بريم، يعني قاعده عادي. البريم ديال اكس كيساوي 1، غتبقى لك ناقص 1 زائد 4 على 3
جذر اكس ناقص الالين دو اكس زائد اكس. يلا دابا نشوفوا البريم ديال هاد العجب هذا. ناقص واحد بعدا زيرو، وهادي شحال كتساوي؟ عندك عدد ثابته يعني 4 على 3. اشنا هي المشتقه ديال الجذر؟ جذر اكس هي 1 على 2 جذر اكس. شوف 1 على 2 جذر اكس، ديك جوج اللي كاينه في المقام غتكون مضروبه ليا في هاد 3 هادي اللي كاينه في المقام، حيت بجوج هما غيكونوا في المقام. اذا غتولي 4 على 6 جذر اكس. الالين راه معروفه ناقص 1 على اكس. ونقادو الحساب يعني نحيدو الاقواس. هذا القوس اصلا غنحيدو حيت مسبوق بناقص بزائد، ماشي مشكل. حتى هنا غنشر زائد 4 اكس على 6 جذر اكس. اكس في ناقص 1 على اكس هي ناقص 1 حيت غيتختز ليا اكس مع اكس. هنا عاوتاني غنقاد الحساب. هاد اكس على جذر اكس شحال كتساوي؟ هي جذر اكس. اكس على جذر اكس هي جذر اكس. 4 على 6 غتساوي 2 على 3. نقادو الحساب. تساوي ناقص 1 زائد شحال تما 4 على 3 جذر اكس ناقص الالين دو اكس. كما قلت تما 4 على 6 هي 2 على 3 اكس على جذر اكس اللي هي جذر اكس ناقص 1. ونقادو الحساب. ناقص 1 مع ناقص 1 هي ناقص 2. بالنسبه لهذه 4 على 3 زائد 2 على 3 شحال كتساوي؟ 4 على 3 زائد 2 على 3 هي 6 على 3 حيت عندهم نفس المقام 6 على 3. و6 على 3 شحال كتساوي؟ كتساوي 2. وبطبيعه الحال راه كاين الجذر حيت غتحسب هذه مع هذه. اذا غتساوي زائد 2 جذر اكس ناقص داك الالين. وفعلا راه هذه هي جي دو اكس، غير تبدل الترتيب. كاينه هذه وكاينه هذه وكاينه هذه، دونك كتساوي جي دو اكس. وبالتالي جي هي دالة أصلية للدالة جي على المجال صفر بلوس لانفين. مزيان. دابا غنمشيو لداك التكامل. غنحسبوا هذا التكامل هذا يعني بسيط. السؤال باء حيت اللي كيهمنا هو الداله الاصليه. صافي راه الداله الاصليه لقيناها. عندك داك التكامل من 1 حتى لاش حتى ل 4 جي دو اكس دي دو اكس كتساوي. غندير بين معقوفتين الداله الاصليه. شنو هي الداله الاصليه؟ هي الجي كبيره. وشحال كتساوي ديك الجي كبيره؟ اكس عامل لناقص 1 زائد 4 على 3 جذر اكس ناقص الالين دو اكس. غير عوضها من 1 حتى ل 4. من بعد شنو كندير؟ كنحسب الصوره ديال 4 ناقص الصوره ديال 1، بمعنى جي ديال 4 ناقص جي ديال 1. يلا نحسبوا جي ديال 4 شويه بشويه باش ما نديروش شي خطا في الحساب. المهم لي زيكس كنعوضهم ب 4 ما غنزربش. ناقص 1 زائد 4 على 3 جذر 4 ناقص الالين ديال 4 سد عليه ناقص. دابا الصوره ديال 1 غتعطينا 1 يعني هاد اكس غيمشي حيت عوضتيه بواحد، وغتبقى لك ناقص 1 زائد 4 على 3 حيت جذر 1 هي 1، وغتبقى لك هنا 0. 4 ناقص 1 زائد جذر 4 شحال؟ 2. في هاد 4 هي 8 على 3 ناقص الالين ديال 4 زائد 1 ناقص 4 على 3. وديك الساعه صافي راه كتقاد الحساب. انت غتكمل اولا تحبس غير هنا الا بغيتي صافي. المهم الا بغيتي تنشر ماشي مشكل، غدير هذه في هذه، هذه في هذه، هذه في هذه وتحسب. زيد نكملوا باقي الحساب ديال هذيك بعدا. 3 ناقص الالين ديال 4 شحال كتساوي؟ هنا 3 ناقص 4 يعني ناقص 1 على 3. صافي. إذا دابا غنمسح السبورة باش نمشيو للمسألة. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة